أغلبية اللي عم يشوفوا الفيديو حاليا هن أناس أصحاء، وأنت كشخص طبيعي لا تعاني من أي مشاكل صحية بدنية على الأقل. نادرا ما تفكر بالأشخاص يلي بيعانوا من مشاكل خلقية وصحية منذ الولادة، من أول ما اجوا على هالدنيا وهن بيعانوا منها. أكيد سمعت بالفحص الجيني. أنا اليوم رح ياخدك معي على مختبر المستشفى لحتى نشوف كيف بيتم هالفحص يلي بيساعدنا أن نعرف مشكلة هيدي الأشخاص. يلي حاعمله هو التالي: بما أنه قوانين المستشفى عنا بتمنع إبراز أو تصوير هوية أي مريض، فحاعمل الفحص على نفسي ونشوف مرحلة بمرحلة كيف بتتم هيدي العملية. يلا. قبل ما نبدأ هيدا الفيديو بدي اشكر بروفيسور فاطمة صلان رئيسة قسم الطب الجيني عنا بالجامعة، يلي سمحت لي اني اعمل هيدا الفحص وسمحت لي اني صور داخل المختبر. وبدي اشكر كل الاشخاص يلي بيشتغلوا بالقسم يلي ساعدوني صور هيدا الفيديو. يلا خلينا نبلش. اول خطوة بدنا ناخد تيوب من المركز، نمضي ورقة موافقة وبنكون جاهزين لحتى نسحب دم. Let's go. Kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi kan alma zemin katta kan alma var. Orada kanınızı aldırıyorsunuz, daha sonra buraya teslim ediyorsunuz. Biz de gerekli birine iletiyoruz numuneyi, kabul edin. اوكي، اخذنا التوب. التوب لازم يكون لونه اخضر، بيحتوي على مادة الهيبارين المضادة للتخثر لحتى يزبط معنا التست. يلا خلينا نروح نسحب دم. Beni özetecek misiniz? Teşekkür ederim. أعطينا دم، خلينا نروح نشوف كيف حنحلله بالمختبر. Let's go. kolay gelsin. Teşekkürler. حاليا نحن مع بيولوج ديدان، هي حتشرح لنا شوي عن مراحل التست. İlk aşamadan başlayabilir miyiz? Tabii. Öncelikle bize heparinize tüpte kanımız geliyor. Yeşil kapaklı heparinize. Bunlar da bizim kültür tüplerimiz. 5 mililitre medyum içerisine 15 damla şu kandan damlatıyoruz. Ve daha sonra bunları 37 santigrat derece etüre kaldırıyoruz. Şurada ekim yaptığımız kanlarımız var. شكرا على هالشرح الجميل. عمل المختبر هو عمل دقيق جدا. كل شيء هون بيتم على الدقيقة والثانية. أي خطوة خطأ ممكن يفشل الفحص. الشرح طويل ممكن يكون ممل بالنسبة لك، لهيك خلينا نقطع المقطع بسرعة. يلا هنعمل أول خطوة بالفحص يلي هي زراعة الدم. Let's go. حلوة هيدي. عدوية عم يحضر دماته بإيده. أهم شي ما نعملنا شي غلطة ويمشي الحال وكله هين. هدفنا هو خلايا الدم البيضاء الموجودة بالدم، بدنا نخليهم يكتروا لحتى نقدر نعمل لهم فحص. لهيك حنحطهم على درجة 37 درجة مماثلة لدرجة حرارة الجسم. Let's go. مر اسبوع على بداية الفحص. حاليا انا انتقلت لمحل تاني، لقسم تاني، قسم الجراحة العامة، ولكن حكوني من قسم الطب الجيني وحكولي عدوية فحصك جاهز، فخلينا نروح نشوف شو صار فيه. Let's go. نحن جاهزين لحتى ناخد اللمات تبعونا حتى نشوفن على الميكروسكوب. Let's go. Kolay gelsin. Teşekkürler. شيلاتهم. طبعا هلا بيولوج ديدان حتفرجينا اياهم على الميكروسكوب. اول شيء هي حتبحث عن الخلايا، حتبحث عن الكروموزومات الموجودين، حتصور لنا اياهم، جهز لنا اياهم لحتى نعمل لهم اناليز هون. اوكي. بيولوجيست ديدان خبرة 10 سنين بهيدا المجال، واكيد خبرة مثل هيدي حتخليك تلاقي الهدف بسرعة. ننتقل للمرحلة الأخيرة، مرحلة التحليل الأناليز مع الدكتور فولكان. عزيزي المشاهد، لو حضرتك ذكر فحيكون عندك 1X 1Y، أما عزيزتي المشاهدة فلو أنت أنثى فحيكون عندك 2X. هلأ في بعض الحالات عزيزي المشاهد أنت بيكون عندك 1X 1Y، ولكن لسبب أو لآخر الولد بيطلع بنت.
طبعا في حالات مرضية كتير بتتعلق بالاكس والواي يلي هن محددين لجنس الانسان، ولكن مش احكي عنهم حاليا. شوف، انه يكون شكلك طبيعي وما بتعاني من اي مشاكل، فهذا لا يعني بانه الكروموزومات تبعك طبيعية، لانه في بعض الاحيان بيكون عندنا خلل بالكروموزومات ما بتبين عند الإنسان مباشرة، ولكن بتبين بالجيل اللي بيجي بعده، يعني بأولاده. بهيدا التست نحن بنحلل أقل شيء 20 خلية بنفس الوقت، ومنشوف المحتوى الجيني تبعهم. هلأ بدك تسألني سؤال، بتقلي ليش 20 خلية؟ ما كل خلايا الجسم مثل بعضهم، المفترض المحتوى الجيني تبع كل الخلايا هو ذاته. ولكن أنا بقول لك شغلة، بأنه بعض الحالات يلي بتجي بتكون بيكون في بعض الخلايا بتحتوي على الخلل الجيني، وبعض الحالات ما بتحتوي عليها. وهذا الشيء بيسموه موزايزم بعلم الجينات يعني. هذا التست هو تست مبدئي، على ضوءه بنعمل فحوصات أكثر دقة بتساعدنا لحتى نحدد سبب المشكل. هيدا كان كل الفيديو. إذا عجبك فبليز لايك شير سبسكرايب. بس هيك، بشوفك بالفيديو الجاي.